مكناس. نرحب بكم مرة أخرى في هذا البث وفي هذه المراسلة. أم غادي تحماق على بنتها اللي سماها الله وصال. وصال مش اخبارها 3 شهور، والام ملي مشات كتقلب عليها وتسول لقات بنتها تحكمت ب 25 عام ديال السجن. هاد السيدة وهاد الام اليوم، مشاهدينا متابعي قناة شوف تيفي، كتقول لك شابه في عمر 24 سنه، بغيت نعرف غير بنتي شنو الجريمة اللي دارت باش تغرق في الحبس بهذه المدة كامله. اليوم البنت ديالي مشات عند واحد الناس خدامه معاهم، كانوا مهليين فيها. 8 شهور هي على تواصل معايا وكتعيط ليا ومهليه فيا، الحمد لله ما خاصني حتى شي خير. من بعد كيتقطع الخبر ديال بنتي، تقطع الخبر د بنتي. كنعيط في رقمها كيصوني ما كيجاوبني حد، ومن بعد طفاوه. كنعاود نعيط للناس اللي كانت معاهم. 8 شهور هي تما خدامه. مزيانه بخير، ما خاص. كتواصل معايا، الحمد لله ارتاحيت. كتشوفها appel vidéo؟ كنشوفها في appel vidéo، مزيانه بخير. خدامه في شي بيت ولا؟ خدامه مع ناس عندهم داكشي لوطيلات ودارهم، مهليين فيها، ما خاصها حتى شي خير البنت ديالي. من بعد تقطع الخبر ديال البنت ديالي من 3 شهور، بنتي ما عرفتهاش، لا appel لا. بغيت نحماق، ما كاينش. ما تحولوا من السكن اللي يعرفوا اللي البنات عارفين بنتي فين كاينه تما، وتحولوا من داك السكن. مشاو كيقلبوا البنات. تواصلت مع بنات في الامارات، قال لي خالتي ما بقاش السكن، ما حولوا السكن ديالهم، ما كاينينش. من بعد مشيت للرباط، سبقت درت شكايات، وفي الاخر عطاوني ان بنتي مشدوده. يعني مشيتي كتقلبي وكتسولي، في الاخر اش كيقول لك؟ ان البنت راه مشدوده. اه، بنتك راه مشدوده. الغياب اللي كانت غايبة راه بسبب انها اه، 3 شهور بنتي وانا كنقلب عليها، ومن بعد لقيتها مشدوده. شنو؟ شنو هو السبب؟ ما عرفت شنو هو السبب. عطاوها التليفون، عيطات ليا، عيطات لي، ما شرحات ليش علاش بنتي. هي كتبكي وانا كنبكي، مالك بنتي؟ قالت لها ماما الحبيبة راني شاديني. شنو هو بنتي السبب علاش شدوك؟ قالت لها ماما ما دايرة حتى شي حاجه، قسما بالله ما دايرة شي حاجه، حتى من ال passeport ما عطاوهليش. صافي، هادو هما الكلمات اللي قالت لي. قطعت التليفون. عيط ليا من رقم ديال السجن، صافي كتهضر معايا داك جوج كلمات وكتقطع. باش غنتواصل معاها ما عنديش كيفاش ندير نتواصل معاها. قبل واخا بنتي راه كي دزتي، يعني اذا غتحكمتي، يعني راه كيمشي المحكمة وتواجهتي، دزتي عند التحقيق ودزتي عند الشرطة وواجهوك مجموعة من التهم. ما قالت لي التهمة اللي مواجهين؟ ما قالت لي حتى شي تهمه. قلت لها غير قولي لي واش داير، واش قتلتي، واش درتي شي حاجه، لان ما يمكنش انا معيطه لي بنتي وكتقول لي ماما 25 عام ديالاش؟ واش شابه في عمرها 24 سنه، عباد الله، تشدات علاش؟ الا كان عندها دارت شي ذنب تما يصيفطوا لي بنتي للبلاد ديالها، دوز العقوبة ديالها، بعدا نشوفها وندخل عندها ونزورها بنتي انا. السجن حتى في بلادك وصعيب، ما بالك انك تكون مسجون وبالغربه.